السلام عليكم ومرحبا بكم كاملين عند Voyage Express. Voyage Express اللي كيدير النقل الدولي للمسافرين وكذلك الارساليات، يعني كيوصل les valises ديالكم، ال bagage ديالكم، اي حاجة بغيتو ترسلوها directement les familles ديالكم في البلاد. وحتى كاينه l'agence ديالهم اللي كاينه في اي مدينة من مدن المغربيه، وكتجيب لكم الارساليات ديالكم من المغرب حتى لتولوز. حنا هنايا في تولوز، كاينه في شارع سيمون. كيف كتشوفوا عنده كل شيء، وعنده كل شيء اللي هو موثق حتى ب l'ordinateur، كيعطيك le reçu ديالك بالتليفون ديال الشخص اللي غتصيفط ليه وبالتليفون ديالك اللي هنايا اللي وقعت اي اشكال. والحمد لله عمره ما كيكون حتى شي مشكل. Voilà l'adresse ديالهم راها مقيده هنايا، مكتوبة عندكم في هاد les cartes visite، وكاين التليفون ديالهم راه واضح، اتصلوا بهم. Un bon prix غادي يديروا لكم، déjà عندهم un très très bon prix، 1.50 euro للكيلو، 1.50 euro. ما كاينش شي واحد اللي داير 1.50 euro هنايا في تولوز او في فرنسا، وهما دايرين 1.50 euro. عندهم deux cars اللي تيخرجوا déjà نهار السبت، واحد في الصباح بكري كيمشي حتى l'Espagne الالميريا، وواحد اخر كيمشي l'après-midi كيمشي vers Tanger، ومن بعد كيتم داكشي كيتفرق على جميع المدن المغربيه. ها هو الطريق ديالو راه واضح وباين على الشارع، فهو قريب بزاف la clinique Ambroise Paré، راه قريب ليه وقريب لل centre-ville. يعني مرحبا بكم الناس تولوز، الناس خارج تولوز، مرحبا بكم، رسلوا مع Voyage Express.